السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة متتبعي الكرام داخل الوطن وخارج الوطن، يوم مبارك سعيد للجميع. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بحسن الأحوال. متتبعي الكرام، اش غادي نقول لكم؟ من نهار اللي شدينا الاستقلال لدابا وحنايا كان يتفاوضوا علينا الحكومات تلو الحكومات، من البكاي إلى عزيز آخنوش. ولهذا غادي نهضروا شي شويه على كل حكومه من الحكومات اللي داروا شي حاجه مزيانه واللي داروا شي حاجه خايبه، نذكروهم لانه التاريخ كيسجل. ولهذا نذكروا شي حوايج. غادي نبدا اولا بعبد الله الازامي اللي خلى لينا الله يجازيه بخير التيفيه، باش تعرفوا من امتى والمسكين كياكل العصا. غنتبعوهم كريم غلاب جاب لينا القضيه ديال البيرميات والقضيه ديال السير. غادي نتبعوها عبد الرحمن اليوسفي، الحكومه ديال التناوب الله يرحم الجميع، جاب لينا الخصخصه او لا الخوصاصه. ثم جاب لينا حاجه اخرى، المغادره التوعيه. ثم جينا الى ان وصلنا الى سي عبد الله بن كيران. غنختصروا الطريق ونجيو لسي عبد الله بن كيران. كنا نستبشر خيرا في الناس ديال الدين وديال الاسلام في الوقت اللي شنا سي عبد الله بن كيران ترشح ونجح. فرحنا وقلنا الحمد لله هذا الرجل وبدا السيد، الى ان وصل كذلك الى صندوق المقاصة. نعم، لقى يعني الكريديات على الدولة ولقى الحل في صندوق المقاصة. ايه نعم، زاد هذاك الدرهم او لا شنو هو ديال المازوت او لا في ليسانس او لا في البترول بصفة عامة، وكنشكروه على ذلك. كنشكروك السي عبد الله على هذاك الدرهم. ايه نعم، وعلى صندوق المقاصة اللي مشيتي ليه قستي فيه غير هذاك، غير مثلا البترول. لكن باش ترفع الدعم على بعض المواد الأساسية اللي هما ديال الدراوش وتخليها بهذا الأسلوب هذا مترع، وتخليها مترعة بدون ما تسقف، وربما داكشي اللي كتقول بعظمة اللسان ديالك وجبتي الناس وجبتي السي عزيز آخنوش كما كتدعي وكما كتقول، وانت اللي يعني اعطيتيه الفلاحه ودار داكشي اللي دار. نخليوك تقول داكشي اللي غادي تقول وغادي نرجعو نتكلموا. باش تعرف الحقيقه انا كان عاجبني حيت اخنوش كان عاجبني. وملي عيني سيدنا رئيس ديال الحكومه كنا كنتداولوا شكون اللي غادي يكون وزير ديال الفلاحه، وما كان بان لي حتى شي واحد. كانت عندي مقترحات من الاحزاب اللي كانت معايا في الاغلبيه. كان معايا الحركه الشعبيه، وكان معايا استقلال، وكان معايا التقدم والاشتراكيه. واحد النهار كنهضر مع سيدنا وجبد لي عزيز اخنوش، قلت له نعم سيدي راه انا بغيتو، راه هو اللي ما بغاش. شفتي الحكومه الاولى؟ تصنت. خصك الا سولتي تصنت. انت واش الحكومه الاولى؟ الحكومه الاولى مفهوم. جا سيدنا عيط عليه قال له شنو هادشي الناس باغيين كنت، وجا هو تيقول لي كلا طريحه عليها ورجع كيجري. وانا اللي عينته وزير ديال الفلاحه، انا اللي اقترحته على سيدنا وزير ديال الفلاحه وعينه برغبه مني ومن جلاله الملك، بكل صراحه بكل صدق.
وانا تنعتبر باللي السي عزيز اخنوش ولد الناس، باقي كنعتبرو ولد الناس لدابا، ما غيرش الراي ديالي. وفعلا با السمعه ديالو رحمه الله كانت جيده جدا، وبالنسبه لي انا كوزير ديال الفلاحه كان ناجح. خلال الممارسه الاولى، حيت في الثانيه صافي هذاك بان لي الامور واش هي هذيك. خلال الممارسه الاولى يعني اللي بان لي هو انه السي عزيز اخنوش ما تيقبل حتى شي مراقبه تقرب له الوزاره ديالو. وانا كنت داير له في الحقيقه بحال شي ولد مفشش بكل صراحه. كنقول هذا واحد النوع ديال الوزراء يعني جايين من القطاع الخاص كيعرفوا التدبير الى اخره، حيت السياسيين خصهم يكونوا في الحكومه، ولكن كاين بعض الناس تيكونوا ناجحين في القطاع الخاص حتى هما تيخصهم يكونوا في الحكومه. علاش لا؟ حتى جا المشكل ديال واحد الصندوق اللي فيه 54 مليار ديال الدرهم بحال مكاو ديال شنو سميتها تنمية على الكروي. راه ما بقيتش تعقل مزيان فهمتي. وانا الاصل ديالي هاد الصناديق وهذا الشيء كنعطي فيها التفويض، وكنت غنعطيه فيها التفويض. جا ودار واحد الوزير اخر بلا ما نذكر الاسم ديالو، دار واحد اللعيبه بصراحه باش ياخذها، خاف لا تمشي لوزاره الداخليه. بكل صراحه نقول هذيك وداز او بلاتي، ولكن اللعيبه دارها هي، انا ما دارش. خلينا نكمل لك. من تمايا تكهربات العلاقات. اللي وقع لنا هو انه يعني هذا السيد هذا ملي ولا رئيس ديال الحكومه فتحات الشهيه ديالو اكثر من القياس. حنا دابا غير نعطيك مثال بسيط، لوينا كتشري الفيول وربما كتشري بعض المحروقات الاخرى، البيدجي ديالها 244 مليار ديال السنتيم. دخل هو المناقصه، خدا هذاك الصفقه. في نفس الوقت اللي باقينا يد الصداع على تضارب المصالح في القضيه ديال تحليه المياه ديال البحر. قلنا له السي اخنوش واخا تكون انت قادر باش تبيع ارخص، ما تاخذش كل شيء. 244 مليار ديال السنتيم تعيش على الاقل واحد 4 ولا 5 ديال الشركات. الا خديتي واحد الطرف واخا يكون كبير شي بس ما كاين، كيخلي الاخرين شي حاجه. فالسيد وهذا الشيء دابا اللي كتقول لك هو غيظ من فيض، يعني السيد يعني غادي تيحاول يلتهم كل شيء، ومازال ما فهمتش انا حتى علاش، لانه ماشي معقول. نعم سمعتي أو لا سمعتوا متتبعي الكرام، ولهذا لا داعي اليوم باش طردنا الماضي، سواء كان داكشي زوين أو لا كان خايب، حنا ولاد القدام. فرجاء معشر السياسيين بصفة عامة، أي حزب كما بغا يكون رجاء إلا اللي شد فيكم المسؤولية والمهام ديالو في أي نوع ديال توزاريت كما بغات تكون، خاصة الرئاسة ديال الحكومة، أول ما غدير الله يجازيك بخير هي الصندوق ديال الدراوش، هي صندوق المقاصة، تعدلوه. خلينا من ديال تقاعد، خليونا من الصندوق ديال التقاعد ومن الصندوق ديال الموازنة. الصندوق ديال المقاصة اللي هو ديال الدراوش، علاش جبت لكم الأزامي وجبت لكم يعني عبد الرحمن اليوسفي الله يرحمه، وجبت داخلين عليكم بالله. دابا حكومة وحدة اللي داز في المغرب دارت شي حاجة، ماشي معنى هذا على أنه كنكروا المجهودات ديالكم، لا، إنما الحكومة الوحيدة هي ديال عبد الله إبراهيم الله يرحمه، اللي خلى لنا لا سمير وخلى بزاف. شتو المناضلين ديال بصح، شتو الناس اللي بغاو الخير للبلاد ديال بصح، شتو الناس ديال المعقول ديال بصح، واللي كيفكروا في الهموم والمشاكل ديال المواطن المغربي ديال بصح. اش داروا؟
هو عبد الله ابراهيم الله يرحمه. اما انت يا سي بن كيران، رغم كتقول داكشي اللي كتقول ورغم زلات اللسان ديالك، فارتكبتوا الاخطاء بزاف. الا كانت غير العداله والتنميه ارتكبتوا الاخطاء بزاف، منهم هاد الشينيت اللي قلتي ديال الفلاحه، نزيدوا عليها السن ديال التقاعد، نزيدوا عليها يعني التشغيل بالكونطرا، الخدمه بالكونطرا، نزيدوا عليها يعني السن ديال الخدمه، حددتوا لعباد الله وقسيتوا عباد الله وما خليتوا ما درتوا، نزيدوا عليها الساعه الاضافيه اللي خليتوها كتحطح في المغاربه ب 24 ريال الى يومنا هذا. فرجاء معشر اعضاء الحزب العداله والتنميه، الا ما اولا تصلحوا داكشي اللي خطأتوا فيه. بعدا خلينا من الهضره الاخرى ديال كذا ولا ديال فلسطين ولا ديال غير هاد الاخطاء. بركه درتوا بزاف ديال الاخطاء، ماشي معنى هذا انه كنحسبوكم، انما ننبهكم حتى الا جاب الله شي واحد فيكم ما تعرف، الا كانت شي معجزه من عند الله تعالى في هاد البلاد وقعت شي حاجه ودخلتوا تاني المراكز ديال القرار وترأسوا تاني الحكومه، فرجاء اول ما غديروا هي تصوبوا هاد الصناديق هادو، الصندوق ديال المقاصه والصندوق ديال التقاعد، وتردوا الدعم كما كان وما فيها باس. هذاك الدرهم اللي زدتيه في الاول ديال البترول او لا 2 دراهم كاع ما كاين مشكل، ولكني باش نوليو غاديين البوطه وغاديين الدقيق وغاديين السكر وغاديين السنيده اللي مسكوت عليها اللي حتى واحد ما كيذكرها، ونوليو غاديين بزاف ديال الحوايج، فهذا غير مقبول. اما الانتخابات الا بغيتو تكون الانتخابات نزيهه بصح، هي الناس اللي كيراقبوا الصناديق ديال الاقتراع ديال النهار ديال التصويت، اي مواطن صوت على شي واحد الا ويشهر الورقه ديالو وعلى من تصوت وتبان وتشد بالكاميرا ويقول هو بفمه انا صوت على فلان بكل شجاعه، باش نحيدوا من هذا القيل والقال وهذا خد 200 درهم وهذا ما خدش 200 درهم وهذا دار وهذا كذا. نحيدوا من هذه الشبهات. صوت على فلان ها هو، ويتصور ويدوز ويجي الاخر كذلك وتجي الاخرى كذلك، وفي العشيه تكون الريزولطه هي هذيك. وحتى الا وقعت شي حاجه فسميتو يتحبسوا الانتخابات تتسوى الوضعيه، هذا هو المعقول. فرجاء بارك علينا من هاد الشيء، راه يئسنا منه سئمنا منه. سبق لي في واحد العدد كثير ديال الفيديوهات على انه قلت سئمنا منكم ومن سياستكم ومن وجوهكم، لكن الا هداكم الله تعالى ورجع لكم شويه ديال العقل، الا ما الشأن العام ثم الشأن العام، وبركه من الجيب ديال المواطن، بركه من خليان دار بابانا حنا الضعفاء، بركه من هذا الشيء. رجاء واقول للجميع حياكم الله واسعد اوقاتكم ويوم مبارك سعيد للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.